السلام عليكم الخوت. ها تماره ديال المعقول، تخمال ديال الدار او تشمار كيف ما تيقولوا له. يا سلام شحال فيه من عقده وتماره فيها التخمال هذا. الصراحة الله والله الا تماره. المهم هو المجيديل ديالو يتلبس مع واحد اللبسه عاوتاني صوباتها مولاتو. يا سلام صوبنا لكم هاد التخمال، غادي نوريه لكم المجيدل ديالو. ونوريكم هاد المضمات هادو. بالنسبة لهادوك المضام ديال هاد الطراف كيجيو غاليين في الثمن، نقصناهم بهاد الثوب ديالهم. كتجيب الثوب ديالهم واللون الاخر هو ديما تنقول لكم ال qualité، تهلاو في بنادم. هذه ثوب حتى هي وزناها الطريفات وطلعت مزيونه، فهمنا؟ ديما ال qualité. وهذه انتم تتشوف هاد التعصيبات ريكس. وهذه المضمه الشهيرة راه دايرة حاله دابا، انا تنخدمها بالجلد. بزاف الصنايعيه اللي كيخدموها بالجلد، ولكن الاغلبية دابا هذه اللي في السوق معلقه غير بالكارطون غير بالكاغيط. هذا هو، تهلاو لينا في راسكم. السلام عليكم. السلام عليكم جلال، كي داير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ بغيت نسولك واش عندك واحد مجدول اللي غادي يجي مع هاد اللبسه هادي وتخمال اللي كان عندك. هادي صوبتها بحال داك اللبسه الشلحه، فهمتي؟ ونسيت انا مجدل اللي صوبتي لي نتايا، نسيتهم في فرنسا ودابا محتاجاهم لابد. كنقلب على شي مجدول يجي مع هاد اللبسه هادي وتخمال.